السلام عليكم شباب، وياكم ريبر ورجعت لكم بفيديو جديد. طبعا جماعة الخير نسيت شو اريد اقول. اسيب المكان وامشي ولا اسيب الدنيا كلها وامشي واضرب نفسي بالرصاص؟ okay جماعة الخير، اليوم قررت انه اقيم جماعة التيك توك، لان باخر فيديو قيمتهم بيها اجاني كم شخص قال لي يا اخي انت طلعت بس الفيديوهات المو حلوة. خلينا نشوف شنو الفيديوهات الحلوة. طبعا هذا المحتوى اللي قاعد يطلع لي بس ادخل التيك توك، والله العظيم يعني I don't know، هذا الشيء مو بيدي. فالمهم اليوم قلنا نعطيهم فرصة ثانية ونقيمهم من 10. تمام، ما اريد اطول عليكم، ندخل باول فيديو. شنو وين ما وين يطبق كل ثنين بجفه قايم. يا اخي والله العظيم انا عندي عقده ومشكلة من الناس اللي تفتح الكاميرا بس على مود يسولف ويا الاغنية او يحرك شفايفه ويا الاغنيه، بس ترى اقدر اروح اسمع الاغنية الاصلية وحدها وكامله همين. يلا نستفتح باول فيديو ونعطيه تقييم 1 من 10. نعم جماعة الخير، طبعا اعطيتها 1 من 10 مو على مودها هي، لا، على مود الرجال الخير اللي واقف وراها. يا ربي، وش هالحالة هذه؟ وش هالحالة؟ شوفوا يا اخي متندم، يقول يا اخي يعني جابني هنا أنا على ابو هذا الوقت. لك هيدا شو هيدا؟ هارلي كوين؟ انا ساكته ومتحمله. والله هارلي كوين من باب الشرجي. شنو هذا؟ يا اخي المشكلة صغيرة، من اللي ورطها وخلاها تسوي مكياج؟ اللي يقول لك سوها طالع من عركة. okay هسه خلينا اقيمها صراحة، لين شوي تشبه هارلي كوين من باب الشرجي. راح اعطيها 3 من 10. شوي تشبه هارلي كوين، ترى على مود هارلي كوين، ما والله العظيم 3 من 10. حتى توقيع حطيت. البس قربيتنا انا البس ما سويت فيديوهاتي. شنو الغاية من الفيديو؟ انتوا جيتوا من هناك تمشون وخلاص نسد الفيديو، يعني ليش سويتوه اصلا؟ والله ناس غريبة. بعدين تعال اقول لك هاي البنية ليش هيك تمشي هيك بارزة عضلاتها؟ اللي يقول لك واحد محترف كمال اجسام، والله العظيم اللي يشوفها يقول لك صار لها تقريبا 8 سنين تلعب حديد. شو هي دولك؟ تعالوا خلينا اقيمكم، تعالوا. والله صراحة البنية لان تعبانة على نفسها وتلعب حديد صار لها تقريبا 9 سنين هيك، اعطيها 1 من 10. وانت الولد حبيب مزهرية هيك بالفيديو، ما ادري شنو سالفتك. نعطيك 0 من 10. توقيع همي. يا ربنا ان هو ياخدني عشان اموت موتة ربنا وارتاح. بس انا وحدي ويا المطر. لك هيدا شو هيدا؟ شو هيدا؟ يعني يا اخي رجال ايش قدش كبره، حتى اكبر من ابوي، والله العظيم اكبر من ابوي، يعني خاف اقول له الله يهديك ويروح يلبس حجاب. يا اخي يمتى هاي الشكولات يقوم يحس بروحه ويستحي على نفسه؟ والله يا اخي استحي على شيباتك هسه، استحي على شيباتك. انا وانا قاعد اشوف الفيديو استحيت من نفسي، والله العظيم. هو شلون سوى الفيديو واقتنع بيه؟ يعني لما نشره ما فكر، ما شافه مرة ثانية، ما قال انا ايش قاعد اسوي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم على كل المكياج مالتك والرقص والهاي سوالف اعطيك جو الصفر. شنو جو الصفر؟ ادناه اعطيك جو الصفر، تستاهل حبيبي وبجدارة عمي. يا اخي على شنو ملتمين يمها وترقصون ومسوي لها سوق ومكبرين راسها؟ اللي يقول لك بقرة وقاعد ترقص، والله العظيم. هو المشكلة بس تحاكي هسه يقول لك حبيبي انت عقلك ما منفتح، انت فد شخص جاهل، انت شخص متخلف ما تفتهم بهاي السوالف. ايش عبالك الاعدادات تطلع ويا بنيه وتصور وهاي السوالف كلها، انت يعني معناتها انت عقلك منفتح. لا حبيبي، انا جاي افتح وجهك، انا جاي افتح وجهك. المشكلة بس تحاكي يقول لك حرية. يا اخي والله العظيم فاهمين الحرية غلط، والمشكلة اذا انت تفتهم فد شيء وتطبقه غلط اكبر مشكلة. والله العظيم انا اكثر من مرة قلت وارجع اقول اني مع واشجع انه الشباب يتعرفون على بنات ويطلعون سوا ويصير صداقات ويعني فد شيء، عرفت شلون؟ بس بحدود. اريد المجتمع يفتهم المراة شنو، اعيد واكرر، اريد المجتمع يفتهم المراة شنو، مو كومة شباب طالع لهم ويا بنيه لابسه لبس ما ادري شلونه وتتمرقص بنصهم ويقول لك والله صديقتنا هاي، صديقه ال group علينا هي لو شنو خالي. هاي 0 من 10 ولو حظ. تتذكرون بالابتدائي يعطونا لو حظ، مع انه انت ماخذ 9 من 10 بس يحط لك لو حظ. شنو هاي اللو حظ؟ لو كان الأمر بيدي لرميت كل الرجال في السجن ولا أخرج منهم إلا من له حبيبة. لا هوب، الى هنا وتنتهي هذه المهزلة. احنا وين نطوا وجوهنا؟ يعني اللي ما عنده حبيبه ذبوه بالسجن؟ ترى خطيه احنا والله العظيم يا اخي. يعني شو نسوي؟ لم يحالفنا الحظ. بعدين وراك وهيك شعر شو هيدا؟ ولك تعال اقيمك على الشعر مالتك، صراحة انا اعطيك 0 من 10. تريدين تذبينا بالسجن؟ نهايتها هي لو شنو؟ تخيل جماعة الخير، من صدق اكو هيك قانون انه بس المرتبطين تخليهم برا وال single يذبهم بالسجن، واي واحد يتعرف بالسجن، يعني يتعرف له على فد وحده، يطلقون صراحه، يطلعوا برا. والله اني اول المسجونين. اللي يحسب ظهره مو من مستواي، مراية موجودة ويباوع عيبه. صحيح. بيضة نيتو ما طلعت بزود ناس. اي والله صحيح. اي خذ لك، شوف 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 يا اخي، والله العظيم انا عتبي مو على هذا اللي قاعد يصور، عتبي على هذا اللي قاعد وراه. يا اخي استحى على لحيتك، استحى على كبرك، رجال ايش قدك، ايش كبرك تمشي ويا هذا؟ لو المشكلة يقرا شعر ولا حد لا يحكي وياه ولا تدقون بيه وانتم مضغوطين. مضغوطين من شنو؟ ما تقول لي يا رب عقلكم. وطبعا هذه المعلومة هو يدري بنفسه انه هو قاعد يستفز العالم بهاي حركاته وتصرفاته الانثويه، بس لما تجي تحكي عليه يقول لك مضغوط. يا اخي ودي اجتمع انا وياك بحلبة مال المصارعه، لا اشوفك الانضغاط على اصوله. طبعا بس حاب اردا على التعليق شفته موجود على اخر فيديو مال تيك توك انا نشرته. تذكرون هذا الولد اللي ياكل فراوله ويقول بشرفكم شايفين فراوله تاكل فراوله؟ طبعا هذا انا انتقدته وصنفت عليه بالفيديو اللي راح، وشفت التعليق موجود كاتب لي انت شنو تعيب عليه تحلى من يمه. بس حبيت اسالك سؤال يا صاحب التعليق، حاب اقول لك انه من ايش وقت بدأوا يقيسون جمال المرأة ويا جمال الرجل؟ قول ايش تريدين؟ طلع لي عصير. ايش تريدين؟ عصير. شنو؟ عصير. يا عسير. الصوت يا اخي لا تتنغوصين، اي اكره اللي يتنغوص يا اخي، ودي اشق هدومي يا اخي. والله العظيم ترى تقدر تشتري لها عصير وانت هم تشتري روحك عصير وتتسممون وتسكتون وما تصورون هذا الفيديو. مو لازم انك تصور الفيديو، مصور الفيديو مطلع حبيبته ما ادري صديقته تريد عصير، واحنا شو علينا تريد عصير، اشتري لها عصير وتشب. والله العظيم يا اخي الا ينرفزون الواحد. جينا يا اخي تعال خلينا نقيمكم، شو تشربون من عصير؟ رمال بالبرتقال؟ اعطيكم 0 من 10 لان هاي صوتها مستفز يا اخي، والله صوتها هات توقيع وياهم يا دبدوبي حبيبي، حزمتك على كيكة لونها pink وطعمها yummy yummy، نقطعها زي كذا ونشربها بالعافية وبصحتك يا حبيبي. راح اشق هدوم والله العظيم يا اخي، يا اخي الصوت ينرفز ينرفز. وطبعا ترى واضح 100% انه هي قاعدة تصنع بصوتها، اكيد ماكو بشر هيك صوته. والله العظيم طبعا انا مقهور على الدب مالتها، والله يقول يا اخي ترى هاي مو عيشي مو عيشي، يقول له انا يعني مشترين واحد للكلب مالته يلعب وياي هم احسن، شنو العيشة هاي؟ بعدين تعال اقول لك فد شيء غريب بالفيديو، شلون تقطع الكيك بال glass؟ ليش؟ تراك اختراع اسمه سكين تقدرين تقطعين بالكيكه الى اجزاء وتاكليها مثل البشر. ثواني جماعة الخير، هاي عندها حساب على التيك توك، ثواني خلينا ندخله ونشوف شكو بيه. يلا نلعب، اختار أميرة ببجي، المسدسات مرة عنف. شنو ذن مسدسات؟ ذن مسدسات؟ ال M4 تسمينه مسدس؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. والله العظيم دير بالك يشوفك اللي اخترع ال M4، يعني تخيل درس عسكرية ودرس فنون قتالية ودرس رمايه وكل هاي سوالف درسن واخترع ال M4، وتجي هاي يسميه مسدس. لا اله الا الله. كلهم يقولوا ال Code Red مو مفيد، فجيبوا ملوخية وحطوا فيها شوية Code Red وحيصير مفيد وحيعطيكم طاقة والطعم مرة طعم. لا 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 لا، لهنا بس Code Red ويا ملوخية، لا اله الا والله المعدة تقوم تصيح لك. هيدا شو هيدا؟ جماعة الخير هاي تريد تسممنا. طلع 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 من المطبخ، يا الودها المطبخ هاي. يلا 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 يلا، Code Red ويا ملوخية، شيخ ما شي فيلم رعب هو شنو؟ يقول الشاعر عندي كرشة كبيرة وحلمي أطير مثل الريشة. والله العظيم هذا الشاعر لما قال الشعر كان سكران بوقته، كان سكران ومتندم على الشعر اللي قاله. وبعدين يا الشاعر اللي قال هذا الشعر قالوا لي دلوني على مكان اروح اقتله، شنو الشعر هذا؟ لبست أحلى فساتيني بس عشان أغني. عارف حبيبي وأنا شايفاك وسمعاك بنسى كل الدنيا معاك، حابة نفسي عشان حباك، حاسة إني بدأت أعيش. جماعة الخير شنو الموضوع؟ معقول هذا صوتها؟ بس والله العظيم صراحة جماعة الخير أنا أقول الإلي والعلي، صراحة صوتها وهي تغني رهيب. يعني والله العظيم تقدر بدل ما تنشر هاي الفيديوهات المستفزة تقدر تنشر مقاطع قصيرة تغني بيها، تمام؟ وراح يطلع الفيديوهات رهيبة والله العظيم والناس تحبها همين. ثواني خلينا نسمع لها فيديو ثاني وهي تغني. اللي غرب نفسه سافر من آلام المشاعر، واللي نفسه يعيشها تاني هي هي المشاعر، واللي دار بابتسامة من عينيه مر المشاعر، واللي نفسه قصد حبيبه يبان عليه حبة مشاعر. والله العظيم صوتها وهي تغني رهيب، واتمنى انه تترك هذيك الفيديوهات اللي تنغوص بصوتها وتتجه للفيديوهات تغني. طبعا انا يعني اكيد عندي متابعين اصواتهم حلوه، please قولوا اكو ناس اصواتها حلوه please. والله احب الشخص اللي صوته حلو ويغني وهاي سوالف، بالعكس انا اريد ادعم هاي الموهبه، تمام؟ فاي شخص يحس انه صوته حلو سواء كان ولد او بنيه خلي يرسل لي صوته وهو يغني على انستغرام، تمام؟ فهذا المعرف مالتي بالانستغرام، ضيفني عليه وحاط لك الرابط مالته جو بال description، وهذا حساب بالتيك توك لانك هواي ناس طلبوا حساب بالتيك توك، طبعا يعني ما انشر به هواي يعني بالشهر مره، بس هذا حساب بالتيك توك اذا ردت يعني تمنشني على فد فيديو او فد شيء موجود اني. بس please اي شخص يريد يرسل لي صوته وهو يغني ارسل لي اياه بفيديو، حتى لو يعني ما طلع شكلك الشاشه سوداء، بس كون بفيديو وصوتك موجود، تمام؟ لا ترسل لي صوتك وانت تغني برساله صوتيه، ارسل لي اياه بفيديو، حتى ان شاء الله اذا يعني شفت هواي ناس يعني واصواتهم حلوه راح اسوي الفيديو الجاي اصوات المتابعين، تمام؟ فبس لهنا وصلنا الفيديو، اتمنى اذا الفيديو عجبكم سوونا like واشتراك بالقناه. كان معكم الاسطوره ريبر. Give a fuck. Yeah. I put some ice on her hand. I let her take in advance. She wasn't going as planned. I put her shit in the van. She gotta move with a friend. Her she went back to her man. Give a.